فيديو جديد. روايح عيد الأضحى بدأت تهل علينا، معظمنا أول يوم الأضحى لازم نفطر كبدة. هعملها معاكم النهاردة بطريقة حلوة، وازاي يكون لونها فاتح وبالشكل الحلو ده. كل سنة وانتم طيبين، ينعاد علينا وعليكم الأيام بخير يا رب. هنبدأ كده الفيديو على طول. لو الفيديو النهاردة عجبك ما تنسينيش باللايك والشير والسبسكرايب عشان يوصلك كل جديد. هنسمي الله ونبدأ على طول. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. عملت جنبها مكرونة، طبعا هتاكلها بالمكرونة او بالعيش. هنحمر جنبها بطاطس كمان. المكرونه هعملها معاكم بطريقه حلوه، وازاي تكون مفلفله وبالشكل الحلو ده. عاوزه كبده طعمها حلو لازم تسيبيها في التتبيله اللي هقولك عليها دلوقتي. معايا 6 فصوص من الثوم، حطيت 3 فصوص دلوقتي، والتلاتة التانيين هقولك هحطهم امتى. التوابل اللي هحطها: فلفل اسمر، كمون، كزبره ناشفه، كل ده معلقه صغيره، والملح على حسب الكميه اللي انت هتحطيها. معلقه كمان من الخل، وهحط كمان ليمونه، يعني ليمونيه اعصرها عليها. في حاجه، في ناس بتغسل الكبده ما بتتغسلش يا جماعه خالص، وبالذات كمان لو لسه مطبوحه يعني استحاله تتغسل. حطيتها في المصفى عشان لو فيها اي حاجه تنزل. في حاجه كمان، ما تغسلهاش بالخل. في ناس يقولولك اغسليها بالخل او حطي عليها كده خل، بيخليها تجلد، فبلاش. عندك هريسة شطة، هريسة الشطة او الفلفل الحلو بيخليها حلو قوي. لو عندك هريسة فلفل حلو حطي منها معلقتين 3، ما تقلقيش خالص، بالعكس بيديها طعم حلو قوي. لكن اللي عندي كان حار فحطيت يعني نص معلقة. وحطيت كمان بابريكا لو تاخدي بالكم. هقلبها بقى كويس. اللي بيخلي لونها يفتح الليمون والخل، وكمان اللي بيخلي لونها حلو كده هريسة الفلفل الحلو حطي عليها وقلبيها. سيبيها في التتبيله دي، لو عندك وقت تسيبيها نص ساعه، يعني كل ما بتسيبيها في التتبيله بتديها طعم حلو. هحطها دلوقتي وهجهز المكرونه. معايا نص كيلو من الطماطم على كيلو المكرونه، وهحط كمان معلقه صلصه كبيره او معلقتين. هعمل الصلصه بتاعت المكرونه دلوقتي. حطيت حوالي 3 او 4 فصوص من الثوم، وبعد كده هنزل بمعلقه كبيره من الصلصه علشان تعزز لون الطماطم مش اكتر. هنزل بعد كده بعصير الطماطم. المكرونه لازم تصفي لها الطماطم كويس. لو الخلاط بتاعك او الكبه عارفه ان هو مش هيسيب القشور دي، خلاص ممكن تحطيها، لكن انا عارفه ان الخلاط هيسيب فيها فصفيتها. هسيبها دلوقتي، مش هحط عليها ملح ولا اي حاجه. هنا الميه بتغلي، حطيت معلقه من الملح ونزلت بالمكرونه. اول ما بتنزلي بالمكرونه قلبيها وسيبيها، بلاش كل شويه تيجي تقلبي في المكرونه وهي لسه ما استوتش عشان ما تتكسرش منك. هنا بعد ما استوت خلاص هغسلها، وكده المكرونه جاهزه معايا. معايا فلفل كوبي، لو عندك الفلفل الطويل الاصفر. في فلفل مش يعني هو مش حار قوي، بس خلي بالك اوقات بيجي حار. اللي كان عندي طلع حار. بحب قوي احطه على الكبده، لكن الفلفل ده بحس ان هو بيخدر الحاجه، ما بستخدموش ابدا الفلفل الكوبي. لكن النهارده حبيت ان احطه، لان عارفه ان الكبده عندي حطيت عليها هريسه شطه حراق، فما ينفعش احط عليها حراق اكتر من كده. هقطع الفلفل زي ما انتم شايفينه. بعد كده صينيه على النار او جريل اللي موجود عندك، هتحطي زيت وهتنزلي بال3 فصوص اللي سبتهم مش بحمرهم. اول ما الزيت بيسخن بديله صدمه وبنزل بالكبده على طول. لو حمرتي هنا الثوم هيزفر لك الكبده، يعني انت لو تاخدي بالكم اهو، مجرد بس بديله ريحه، عاوزاه يطلع ريحه بس. هنزل بكميه الكبده وهسيب جزء صغير هقولك هعمل فيهم ايه دلوقتي. هفردها كويس، وبعد كده هنقلها على العين التانية. وعندي الجزء التاني من الكبده اللي قلتلك هسيبهم دلوقتي. عندي طبعا زي ما قايله لكم او انتوا عارفين، جزء بيعمل دايت مش هياكل كبده، لا ياكل كبده وهياكلها وطعمها حلو قوي، لكن هعملها بالزبده. حطيت زبده، وهحط دلوقتي كمان 2 فص توم، لكن مش هينفع احمر التوم مع الزبده، الزبده تتحرق مني. فهنزل دلوقتي على طول بالكبده، وهحط جنبها 2 فص من التوم. اول ما الثوم مش بياخد لون خالص، تبداي ان ريحته طلعت، خلاص هتقلبيه مع الكبده على طول. شايفين لونها اتغير ازاي؟ خلاص الكبده انت لو دوقتيها دلوقتي هتلاقيها استوت. هنزل بالفلفل على طول، والفلفل مش بسيبه يدبل، يعني اول ما الفلفل بيدبل بحافظ على لونه اخضر زي ما هو. عاوزاه تاكليه زي المحلات دي الكبده الاسكندراني، الفلفل بيكون اخضر زي ما هو، يعني هو بيدبل بس انا عاوزاه يدبل مش اكتر. هحطه وهقلبه كده. الكبده كمان هتكون جاهزه يعني في ثواني. انت هتدخلي المطبخ نص ساعه بالظبط هتكون المكرونه والكبده بتاعتك جاهزه، لو كل حاجه حطيتيها على النار. الرشه الاخيره او التركه الاخيره شويه كمون على الوش زي ما عملت كده بالظبط.
هقلبها وكده خلاص هدفع عليها. يعني انت لو سبتيها اكتر من كده هتقلب معاكي حاجة تانية. الكبدة اللي بالزبدة جربيها كده لو انت بتعملي دايت، ما تحرميش نفسك من حاجة، ان شاء الله هتعجبك طعمها. ما كانش في فرق خالص بين الكبدة اللي بالزبدة واللي فيها زيت. هنا بعد ما الصلصة شايفين لونها بقى احمر وحلو ازاي، حطيت الملح وفلفل اسمر كمون كزبرة ناشفة، بس مش اكتر من كده. لو انت حباها طبعا حراقة هتحطي عليها كمان شطة. بعد كده هنزل بالمكرونة على طول. عاوزه المكرونه بتاعتك حلوه وما بتاخدش وقت كمان في السوا، ما بوطيش عليها النار واسيبها خالص، بخلي النار عاليه، بقلبها. مجرد ما اقلبها كده واللون كله الصلصه تندمج مع المكرونه، بغطيها والنار عاليه زي ما هي. دقيقتين اتنين وهرجع اكشفها واقلبها كويس. تقلبي كويس من القاع هتلاقيها سخنت معاكي على طول. 5 دقايق وهتكون جاهزه. يعني انت مجرد ما تغطيها هتلاقيها جاهزه. شايفين مفلفله ولونها احمر وحلو ازاي؟ استحالة هتعجن معاكي لو مشيتي كده على طول في المكرونة. تعالوا بقى للكبدة القمر بتاعتنا. هتقدميها بالطريقة اللي انت حباها او اللي انت عاوزاها. دي كانت طريقتي في التقديم. اللي عاوز بالعيش الكايزر او عيش فينو بيكون طعمها حلو. والليمون اوعي تنسي عصرة الليمون بعد ما بتنزليها تاني من على النار. والمكرونة كمان لونها كان حلو قوي ومفلفلة زي ما انتوا شايفينها. طبعا هتقدمي بالطريقه اللي انت حباها. دي كانت طريقتي في التقديم. المكرونه بالكبده طعمها لذيذ قوي وكمان بالعيش الكايزر. مش عاوزه جنبها غير بطاطس محمره. يا رب يكون عيد اضحى كده مبارك علينا جميعا، وتكون سنه كلها هنا وسرور وفرحه. دعوه من القلب للثانويه العامه. ما تنسينيش باللايك والشير والسبسكرايب. مع الف سلامه.